العالم الجميل. What؟ شو راس؟ What؟ What؟ ايش قاعد اسوي؟ ايش قاعد اشوف؟ What؟ راس ال creeper؟ Oh my God، دقيقة، راس ال creeper. Oh my God، راس ال creeper. Okay، ايش قاعد يسوي هنا؟ هنا ما في اي شيء. ادخل؟ يلا خليني ادخل. لا، ما في ادخل. What؟ هو هنا في زر. يلا خليني اضغطه. ها، اتوقع راح يفتح. لازم اركض بسرعة. واحد، اثنين، ثلاثة، let's go. عبرنا. ولا لا، ما اقدر اطلع. لا، ما اقدر اطلع. ولك ايش سويت؟ ايش سويت؟ شلون راح اطلع؟ ما في غير هذا الشي. هي ما في غيره. خلينا نروح. بسم الله، ننزل. اوه، طريق ال creeper. هنا في صندوق، في Minecraft. والله صراحة خايفة أروح، بس أضطر أروح. إيه، يلا نركب. ترى ما أدري أروح لو لا، بس أنا خايف جدا. يلا نقول، يلا نروح. ايش هذا؟ آه، creeper! لا، creeper! آه، creeper! لا، creeper! لا، أبدا، لا لا، creeper! لا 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 لا، creeper! Oh my God، حرفيا حرفيا creeper. الحمد لله ما انفجروا. اذا انفجروا GG، خلاص متت. هي هنا في باب. خليني اكمل. يا اخي ما بدي اكمل، بدي ارجع، بس باب انسكر. يلا نضطر نروح. ما ادري اروح، خايف يا اخي. يا اخي المشكلة اذا ارجع في creeper وما اقدر اطلع. اتوقع لازم اضطر اروح. هي نروح. Okay، what؟ شنو هاي؟ في هنا غرفة، في هنا باب وما اقدر افتحه، مقفل. Okay، اوه، okay، لقيت اسلحة، لقيت اسلحة. خلينا نحط. Okay، لقيت اسلحة، بس ما ادري شنو راح استفاد منها. أو. لا، راح اقاتل creeper. لا، هذا صعب. راح اضطر اقاتل creeper. ايه، نخلي اول creeper. Oh my God، عارفين creeper هواي. ما ادري شنو راح يصير، بس اضطر اسوي هيك، اضطر اقتل كل هذول ال creeper. ايه، اضطر نخلي هذا ال creeper بعيد ونضربه. لا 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 لا، كنت راح اموت، كنت راح اموت. لازم انتبه. لا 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 لا، عندي درع، اقدر اصد ضرباتهم، بس خلي. لا، قاعد يكسرون كل شي. Oh my God، اضطر اسوي هيك. عندي بس bow ودرع. ايه، قد اقتلهم. لا، راح لا لا لا، عندي قلب واحد وما عندي اكل. Oh my God، انا مورط. قتلته. باقي لي بس باقي، اوه والله باقي لي هواي. Okay، اتوقع راح اقدر اقتلهم. لا، شو ما مات. اول واحد مات. لا، اوه، شلون؟ شنو هذا؟ رجعت. What؟ غريبة، انا متت. Okay، هسه انا متت بس رجعت، الحمد لله رجعت. لازم ما اموت مرة ثانية حتى ما اموت للابد. ايه، كنت راح اموت. هنا خلي نحط مجموعة من ال creeper ونهرب نهرب. يلا انفجروا انفجروا. عندي اجت لي فكرة اني اخلي مجموعة كبيرة وافجرهم مرة واحدة، وعندي shield ودرع. What؟ What؟ هالدرع ما صار له شي؟ شلون ما صار له شي؟ Damage كلش هواي، غريبة صراحة. بس هسه ما نهتم، بس خليني نفجر. لا لا لا، خليني اجرب. ما قاعد يدمج. What؟ دقيقة، في كهف مشمع، ما ادري شنو هذا الكهف. شوف الحين ينفجر، حرفيا ما يصير اي شي. What؟ غريبة صراحة، بس ما نهتم. اجت لي فكرة اتفع creeper. لا لا، راح اموت راح اموت. لا، دمجت كلش هواي. لا لا لا، let's go. خلي ارجع لي فوق، ارجع لي فوق. Okay، باقي لي بس شوية creeper. Okay، قاعدين ينفجروا انفجروا، كلكم كلكم انفجروا. إيه هذا لا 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 لا، راح اموت راح اموت. لا لا، والله كنت راح اموت باخر لحظة. Okay، لا، انفجروا كلكم. اخر كيف اخلي اقتلهم هاي المرة. لا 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 لا، والله راح اموت. Oh my God، خلي ادفعهم خلي ادفعهم بعد اقتلهم. What؟ في مجموعة creeper، ما انتبهت لهم، بس ما قاعد ينكسر. هدر هذا قوي، ما ينفجر. Okay، هسه خلصنا من كل ال creeper، بس المكان تفجر. يلا، ما نهتم بالمكان، بس خليه نحط الصندوق، نحط بيه كل شي. What؟ ايش قاعد يصير؟ السهم ما قاعد يخلص. What؟ قاعد يخلص. انا اتذكر كان عندي 27 سهم، قاعد ما قاعد ينقص، وهسه قاعد ينقص. شي غريب جدا حرفيا. هذا الراس ال creeper ملعون. خلينا نروح للتحدي هذا، ما شنو اسمه، ما بدي ارجع، خلي. Okay، اوه، في هنا اسئلة، وهنا في صندوق صندوق. دقيقة، لا، ما يفتح الباب، الباب ما ينفتح. في صندوق هنا. Okay، خلينا نسوي كل شي. هنا في اسئلة. Okay، خلينا نشيل. اول سؤال: ما هو الشيء الذي يخاف منه ال creeper؟ ما هو الشيء يعني اللي يخاف من ال creeper؟ Okay، القطة. ايه، القطة يخاف، ال creeper يخاف من القطة. الصندوق ما في شي، ما ادري ليش. اسأل السؤال الاول: ال creeper يخاف من القطة. نروح للسؤال الثاني: كم في من نوع ال creeper؟ كم في نوع من ال creeper؟ أكيد في نوع واحد، بس في نوع تاني ما حد يعرفه. النوع الأول هو ال creeper العادي، والنوع الثاني اللي هو ال creeper charge، وهذا السؤال الثاني اثنين من أنواع ال creeper. نروح للسؤال الثالث: ما هو لون ال creeper؟ ما يحتاج تفكير، أخضر، مبين أخضر. نروح للسؤال اللي قبل التالي يعني. okay، اين يعيش ال creeper؟ اين يعيش ال creeper؟ اكيد في العالم العادي. في ثلاث عوالم: العالم العادي والعالم ال Nether وال End والعالم ال End. اكيد عالم الطبيعي او العادي. هل ال creeper مشهور او لطيف؟ لا لا، مو، لا، دقيقة، أنا غلطت بالسؤال. هل ال creeper شرير أو لطيف؟ هذا السؤال يقول هل ال creeper لطيف أو شرير؟ يعني creeper من تشوفه يهاجمك؟ أكيد يهاجمك. نروح لآخر سؤال: هل ال creeper مشهور؟ هذا نفس السؤال، لا، هذا غلط، بس قلت مشهور، بس لا. هل ال creeper مشهور؟ أكيد مشهور، موجود في كل مكان. بس خلينا نروح لآخر باب، نروح الباب ونفتح، نفتح. إيه، فتح. okay، صندوق. okay، متحمس افتح الصندوق واشوف شنو داخله. 1، 2، 3. what؟ شنو؟ شو الصوت؟